الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي خلق فسوى، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت. سبحانه سبحانه خلق الأرواح كلها، وأمر سبحانه وتعالى لها بالفناء. سبحانه سبحانه خلق السماوات بغير عمد ترونها، وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم. سبحانه سبحانه لا إله غيره ولا معبود بحق سواه. وأشهد أن محمدًا عبده ونبيه ورسوله، وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه صلى الله عليه وسلم أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه ربه اليقين. فاللهم صل وسلم وزد وبارك على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، الموت قضية نساها أو تناساها كثير من الخلق. الموت ليس نهاية، بل هي بداية. الموت هو انتقال من مرحلة إلى مرحلة، انتقال من مكان إلى آخر. الموت له 4 انتقالات: انتقال من ظهر الأب إلى رحم الأم، وانتقال من رحم الأم إلى الدنيا، وانتقال من الدنيا إلى البرزخ، وانتقال من البرزخ إلى الوقوف بين يدي الله سبحانه وتعالى. 4 مراحل ينتقل فيها الإنسان: انتقال من ظهر أبيك إلى رحم أمك بقدر ما قدره الله سبحانه وتعالى، ثم انتقال من رحم الأم إلى الدنيا يعيش فيها ما شاء الله أن يعيش، ثم ينتقل من الدنيا إلى البرزخ أي القبر. وهنا نقف: كيف ينتقل الرجل أو المرأة من الدنيا إلى البرزخ؟ اسمع إلى البراء بن عازب وهو يقول: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنازة رجل من الأنصار، وكان يجلس النبي صلى الله عليه وسلم على شفير القبر ونحن بجانبه كأن على رؤوسنا الطير، وكان معه صلى الله عليه وسلم عصاه. نظر إلى القبر: اسمع يا عبد الله، اسمع يا عبد الله، فإن الذي يتحدث بالآيات هو الله سبحانه وتعالى، ومن يتحدث بالحديث القدسي عن الله هو النبي صلى الله عليه وسلم. فاعتبر أنك في حضرة الله تبارك وتعالى وفي حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، أي استمع إلى ما يقولون. استمع يا عبد الله، واعمل لنفسك أنك بين يدي الله الآن. قالوا: نظر النبي صلى الله عليه وسلم إلى القبر
وقال استعيذوا بالله من عذاب القبر، استعيذوا بالله من عذاب القبر، استعيذوا بالله من عذاب القبر. قالوا قالها النبي صلى الله عليه وسلم 2 أو 3. ثم كان في يده عصاه كان ينكش بها في الأرض، وقال صلى الله عليه وسلم إن الرجل إذا كان في إقبال من الآخرة وإدبار من الدنيا، الرجل المؤمن، الرجل الصالح، الرجل المزكي، الرجل المصلي، الرجل الذي كان يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر، الرجل الذي كان إذا سمع النداء قام وأسرع إلى المسجد، الرجل الذي قام بين يدي الله ساجدا قائما بالليل والنهار، الرجل الذي كان يتلو كتاب الله وآيات الله سبحانه وتعالى، الرجل الذي كان يسمع ويتدبر في كلام الله وكلام رسوله صلى الله عليه وسلم. هذا هو المؤمن الذي يتحدث عنه الآن النبي صلى الله عليه وسلم. قال يأتيانه ملكان يجلسان بعد نظره، يجلسان على بعد نظره، ثم يأتيه ملك الموت. الملائكة الذين نزلوا من السماء ما وصفهم وما معهم؟ قال صلى الله عليه وسلم وجوههم كالقمر بيض الوجوه، معهم كفن من الجنة وحنوط من الجنة، يجلسان على بعد نظر الميت. ثم ينزل ملك الموت فيجلس خلف رأسه وينادي على هذه الروح: يا أيتها الروح الطيبة اخرجي إلى ريح وريحان ورب راض عنك غير غضبان. فتخرج الروح، وصفها النبي صلى الله عليه وسلم كقطرة الماء التي تنزل من فيء السقاه، زي المية ما بتنزل من الحنفية، ما بتعوش حاجة، سهلة النزول. فيأخذها ملك الموت في يده، لا تبقى في يده طرفة عين، فينتزعها منه الملائكة ويضعوها في الكفن والحنوط الذي معهم من الجنة، فيفيح منها رائحة طيبة زكية، ويصعدان بها إلى السماء. فما من ملك بين السماء والأرض إلا ويسأل: لمن هذه الروح الطيبة؟ لمن هذه الروح الزكية؟ فيقولون الملائكة: هذه روح فلان ابن فلان، بأطيب الأسماء التي سمي بها في الدنيا: الرجل المصلي، الرجل المزكي، الرجل الذي كان يفعل كذا وكذا وكذا وكذا. ثم يصعدان بها إلى السماء، فيطرقوا باب السماء، فيقولون ملائكة السماء الأولى: من؟ يقولون ملائكة الله. ومن معكم؟ يقولون روح فلان. فيفتحوا له فيصعد في الأولى والثانية كذلك والثالثة، حتى يصعد إلى الله عز وجل. فينادي مناد من قبل الله: أعيدوا، اكتبوا كتاب عبدي هذا في عليين. وما أدراك ما عليون؟ كتاب مرقوم يشهده المقربون. ثم أعيدوه إلى الأرض، فإني منها خلقتهم وفيها أعيدهم ومنها أخرجهم تارة أخرى. فتعود الروح إلى القبر، فيقول النبي صلى الله عليه وسلم: فيأتياه ملكان يجلسانه ويقولان له: من ربك؟ فيقول بثقة وإيمان وتثبيت من الله: ربي الله. فيقولون: وما دينك؟ فيقول أيضا بإيمان وتثبيت من الله: ديني الإسلام. فيقولان له:
وماذا تقول في الرجل الذي بعث فيكم؟ فيقول إنه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيقولان له: وكيف علمت ذلك؟ يقول: قرأت كتاب الله فآمنت به وصدقت. فينادي مناد: أن صدق عبدي، أن صدق عبدي. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا جميعا منهم. أسأل الله تبارك وتعالى أن يبلغنا حجتنا. فيقول: صدق عبدي، فأفرشوه من الجنة وألبسوه من الجنة وافتحوا له بابا إلى الجنة يأتيه من ريحها وريحانها، ثم افتحوا له بابا إلى النار. فيقولان الملائكة: هذا كان بيتك في النار إن عصيت الله، فأبدلك الله خيرا منه بيتا في الجنة. فيقول العبد: رب أقم الساعة، رب أقم الساعة، رأيت بابا وقصرا في الجنة، هذا قصري، فأقم الساعة. ثم يدخل عليه رجل أبيض الوجه جميل المنظر أبيض الثياب. فيقول الرجل الميت الذي في قبره: من أنت؟ والله إن وجهك يبشر بالخير، فمن أنت؟ يقول: أنا عملك، أنا صلاتك، أنا تلاوتك للقرآن، أنا صيامك، أنا قيامك، أنا أمرك بمعروف، أنا نهيك عن منكر، وإني جالس معك إلى يوم القيامة، جالس أنيسا لك إلى يوم القيامة. أين القرآن؟ عن يمينه. وأين الزكاة؟ عن شماله. وأين الصلاة؟ فوق رأسه. وأين الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر؟ تحت قدمه. يلتفون حول هذا الرجل، لا يستطيع شيئا أن يدخل إليه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. فما نحن إذا سمعنا الأذان لما لا نقوم ونهرول إلى الله، بل نسارع جريا إلى الله؟ وإن تعبت يا عبد الله فهرول، وإن تعبت فامشي على قدميك، وإن تعبت فاحبو على قدميك وركبتيك إلى الله. لا تترك الله ولا تبعد عن الله، فإن والله لا طريق إلا طريق الله، ولا باب يفتح إلا بابا لله سبحانه وتعالى. أين نحن؟ أين نحن من سماع القرآن ويتلوه علينا الشيخ ونحن جالسون نستمع؟ أي دبرت يا عبد الله فيما يقول الشيخ، بل فيما يقول الله، لأن الشيخ يتلو كتاب الله، فالذي يتحدث هو الله. كان الصحابة لا يقولون قرأنا في كتاب الله، بل قالوا سمعنا الله يقول، سمعنا الله. الله الذي يتحدث، الله الذي يتكلم. فهل خشعت بين يدي الله؟ فهل تدبرت في كتاب الله؟ فهل تدبرت في معاني الكلمات؟ لو فعلت ذلك لحق عليك قول الله: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، والذين هم عن اللغو معرضون، والذين هم للزكاة فاعلون، والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. ومن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. أتعادي الله؟ أتستطيع أن تكون ندا لله؟ أتستطيع أن تكون عدوا لله؟ أتستطيع أن تحمي نفسك من الله؟ فقال الله: ففروا إلى الله، ففروا إلى الله. نعلم جميعا أن الفرار يكون من الشيء وليس إلى الشيء.
تفر من الأسد، تفر من الذئب، تفر من الخطر، ولكن الله يقول ففروا إلى الله. اجروا واهربوا لي، مش تجروا وتهربوا مني، اجروا واهربوا لي أنا. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. إن شاء الله هنختم إن شاء الله. فنسأل الله تبارك وتعالى في عليائه أن يتغمد الفقيدة في واسع رحمته، وأن يسكنها فسيح جناته. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها واكرم نزلها ووسع مدخلها. اللهم عاملها بلطفك ولا تعاملها بعدلك، وجاف الأرض تحت جنبيها، ويمن كتابها، ويسر حسابها، وارفع قدرها، واجمعنا معها مع النبي صلى الله عليه وسلم في جنته ومستقر رحمته. أقول ما تسمعون وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وجزاكم الله خيرا على حسن الاستماع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.